نسيت كامل ما حلتش الواجب اللي تمدتونا أستاذة، سلكتها على جوجل. حل الواجب تاعك وحدك بلا ما تتكل عليا. ايه هذا واش انا ندير، انا نحل الواجب وحدي. كسر راسك بلا ما تستخدم التليفون، بلا ما تجي لعندي. علاش ما تعرفش الحل؟ حسبت لي جوجل فيه كلش، خلاص دوك نروح اليوتيوب وخلاص. حل التمرين وحدك على جاي عندي انا، ولا روح لجوجل. هذا وين جيت من عنده ما بقيتش فيه الحاجة اللي حبها، تبان لي انت خير منه. ما تنساش بلي انا la famille تاعي، malgré عندك الحق. حيعطيني الحل، روح اكتب. الحل هو حبس. عاود ترجعت لي، عاود ترجعت. علاش نعيي روحي بالحل والحل déjà راه كاين في الانترنت؟ علاه نخلي الاسئلة المهمة ونجاوب على سؤالك اللي ما عنده حتى معنى؟ خلاص راك صمتها، خلاص راك نلقى الحل وحدي. كيف هو نلقاها في الانترنت راه ما لقيتهاش. هذه sûr كاين غلطة ولا كش حاجة. دونك غندخل لجوجل نشوف.